هو ايه اللي الانستجرام عامله ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الهزار ده بجد؟ انتوا متخيلين حد منكم دخل على الريلز بقى قبل كده وداس على الثلاث ايقونات دول؟ بصوا، لو خدت بالك هتلاقي هنا ايه الحاجات اللي صحابك بيتفرجوا عليها واللي بيعملوا لها لايك. يعني ده اهو حاجه من الحاجات اهو، عمل لها لايك، واخد بالك؟ هنا حد تاني برضو من اصدقائي عمل لها لايك، عمل لايك للفيديو ده، وده حد تاني، وهكذا. هتلاقي في الفيديوهات اللي انت بتتفرج عليها كلها الريلز، هتلاقي فوق خالص على اليمين هتلاقي فيه الثلاثه ايكونز دول اللي انت شايفهم دول، الفيديوهات اللي صحابك اتفرجوا عليها وعملوا لها كمان لايك. عشان اشوف الابديت ده اعمل ايه؟ حضرتك هتخش على الستور وتعمل ابديت للابلكيشن، بس مش اكتر. ابلكيشن انستجرام هتخش تعمل له ابديت، هيطلع لك كل الحاجات اللي انا لسه بوريها لك دلوقتي دي اهو. حضرتك لو رجعت تاني كده اهو، ادي فيديو اهو، اهو ماشي نفس الكلام، هتلاقي نفس الاوبشنز اللي انا بقول لك عليها دي اهو. ده فيديو اهو، لو جينا نبص على فيديو تاني مثلا فيديو زي ده ودوست عليه اهو، هيطلع لك الثلاثه اللي فوق دول اهو. دي حاجات صحابك بيتفرجوا عليها وعملوا لها لايك. طيب هتعرف منه بقى ليه صحابك بيتفرجوا على ايه، صحابك مهتمين بايه، وتعرف منافسينك بيحبوا ايه وما بيحبوش ايه. يا ريت اكون فدتك بالفيديو ده. السلام عليكم.